جوج الفكرة معناها كيفاش هي دونك سان قبل في لي زاني 90 elle investit باش العباد يعرفوا معناها جافا دونك il a créé ce qu'on appelle la communauté جوج Java user group في pratiquement في كل بلاد معناها elle essaye d'encourager les développeurs les architectes Java ou J2E ou J2ME باش يكونوا les groupes d'utilisateurs هذوما en fait pour réunir معناها les acteurs هذوكم في البلاد هذيك اكثر من هكاك باش يعملوا un certain partage entre eux معناها un partage de feedback d'expérience وحاجات كيف ما هكا معناها ليفينمون باش يكون اليوم مع الخمسة نتاع العشية ان شاء الله. Donc on a invité Si Khaled Bendri, c'est directeur technique d'une certaine société conseil, ou un certain expert international, déjà l'expert est Tug Dual, Grol, qui a fait la conférence du développeur du Vox Affaires 18 chez le 20 avril, où il va présenter évidemment Haja qu'il a présenté fait du Vox Affaires. Donc ça sera de la toute dernière disons nouveauté الموجودة في العالم أنا باش نحكي عليها توك. احنا on vise pas seulement les développeurs, on vise les étudiants, les enseignants, on vise les architectes, les managers, les chefs d'entreprise, les investisseurs même حتى ما عندهمش حتى expérience معناها في الدومين informatique كي باش يجي دونك باش يلقى معناها un certain climat باش يبازي عليه روحه باش يعرف دي disons connaissances في l'informatique ou exceptionnellement في الدومين نتاع جافا. دونك الديفلوبور اكسبسيونيلمون هو اكثر عباد معناها باش يجيو ليفنت هذايا هما لي ديفلوبور. شنو هي المربوح ديزون ولا لو غان ولا لو بروفي نتاع الديفلوبور وقت باش يجي بحذان ايفيدامون وقت اللي باش يمشي ديفلوبور سوسيتي باش يخدم سي با اوبليغاتوارمون qu'il va toucher في معناها جافا نجم يتوش دوطخ بلاتفورم كيما دوت نت يخدم PHP يخدم d'autres disons plateformes. اما احنا évidemment مانيش باش نعطيو formation في جافا والا comment faire avec Java ولا juste on va donner des connaissances كيما مثلا الكلاود كومبيوتينغ comment utiliser le langage Java في par exemple le cloud ولا في الاندرويد ولا pour les plateformes disons mobiles ولا comment faire une architecture معناها performante في disons في l'informatique en tout. Donc الجام تاعو باش ينجم يكون هذا للعباد كي ديزون كي كونيس با ديزون جافا. العباد اللي يعرفوا جافا دونك سا سير انهم باش يعرفوا برشا عباد اخرين باش يحكيوا معاهم باش يحكيوا مع ديزيكسبير باش تعرفوا على ديزيكسبير توانسه باش كي يبدا هو جينيرالمون عنده مشكله ما يسادريس با للعباد الموجودين برا معناها في امريكا ولا في الاوروب ولا يسادريس ديريكتومون لعباد موجودين في بلاده معناها ينجم حتى معناها لو كونتاكت افيك ان ميل ولا لو كونتاكت في فوروم ولا كونتاكت بحذنا نحن في الرونكونتر هذيك يقول له تيان انا عندي حاجه هذه ولا الحاجه هذيا باش ينجم يعاونوا سيتي هذه ليدي معناها واحد يبدا عنده une certaine expérience avec Java ou avec l'informatique donc on va réunir العباد هذوما الكل que ce soit des étudiants des développeurs des enseignants des chefs de projet des managers des sociétés الناس الكل باش يتلموا pratiquement مع بعضهم باش يحكيوا donc l'événement في لي جي في بوشوشه دونك مع الخمسه نتاع العشيه من الخمسه حتى كشي براتيكمون للتسعه باش يكونوا ان فيت دو بريزونطاسيون الاولانيه باش نحكيو على جافا هيستوري بريزنت اند فيوتشر والبريزونطاسيون الثانيه باش نحكيو على جوجل اب انجين وان فيدباك دان ديفلوبور هو معناها سي ان اكسبير ايفيدامون في الدومين نتاع كلاود كومبيوتينغ باش يحكي لنا على الاكسبيريونس نتاعو مع جوجل اب انجين.